رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون استقبل سفيرة جمهورية ألمانيا الاتحادية لدى الجزائر السيدة إليزابيث وولبرز. وعقب اللقاء تطرقت سفيرة جمهورية ألمانيا الاتحادية لدى الجزائر السيدة إليزابيث وولبرز إلى العلاقات الثنائية التي تجمع البلدين وصفة إياها بالممتازة. J'ai eu en fait, c'est vrai, l'honneur et le plaisir d'avoir été reçu par le président. نعم، كان لي شرف الاستقبال من قبل رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون. هذا اللقاء كان فرصة لتقييم العلاقات الثنائية في مختلف المجالات. العلاقات التي تعتبر ممتازة والتي كانت كذلك تقليديا الآن لدينا مشاريع جيدة مع بعض، وطبعا تطرقنا أيضا حول إمكانية تقويتها أكثر في المستقبل. الاقتصاد هو من المجالات القوية في علاقتنا. هناك شراكة منذ وقت طويل. ألمانيا المؤسسات الاقتصادية واقتصادها ساهم دائما في تنويع الاقتصاد الجزائري. المؤسسات الألمانية تخلق مناصب شغل هنا في الجزائر وتساهم في نقل التكنولوجيا. وقد تطرقنا أيضا إلى إمكانية تعزيزها أكثر، وهناك أيضا شراكة في المجال الطاقوي منذ بضع سنوات. قطاع الطاقة مهم جدا للجزائر وكل الدول، وهذه الشراكة ترتكز خاصة حول مسألة الانتقال الطاقوي، وهنا أيضا نرى آفاقا لتطويرها في المستقبل. هناك عدد من المشاريع لا أستطيع سردها كلها هنا، مستحيل. سأركز فقط حول الانتقال الطاقوي. يمكن أن أقول مشروع الهيدروجين الأخضر هو موضوع جديد واعد، وفي هذه الشراكة الجزائرية الألمانية للطاقة نحن بصدد دراسة آفاق تطوير الهيدروجين للمستقبل. لكن هناك عدة نشاطات أيضا. Un élément. Mais il y a plusieurs activités. Il faut dire aussi actuellement, en fait, demain et après-demain, il se déroulera à Berlin le dialogue international de l'énergie. C'est أقول أيضا أنه يوم غد وبعده سينعقد في برلين الحوار العالمي حول الطاقة. هو لقاء دولي على أعلى مستوى يشارك فيه وزير الانتقال الطاقوي. إذن هي أيضا واحدة من الفرص لتبادل وبحث سبل إيجاد مشاريع أخرى لتطوير الشراكة في هذا المجال والتوجه نحو انتقال طاقوي، وهو مهم أيضا لنا في ألمانيا. سعادة السفيرة السيدة وولبرز تطرقت أيضا إلى قضية الصحراء الغربية، مبرزة موقف بلادها القاضية بضرورة إيجاد حل للقضية وفقا للمسار الأممي. موقف ألمانيا كان دائما وسيبقى أنه يجب إيجاد حل على أساس القانون الدولي وفي إطار ميثاق الأمم المتحدة.
إذن هو واضح ونهائي. كما قلت وفقا للقانون الدولي ولوائح الأمم المتحدة وعلى أساس قرارات الأمم المتحدة. ونتمنى أن يكون قريبا مبعوث خاص أممي بإمكانه تفعيل هذا المسار. وحول مستجدات الملف الليبي، باركت سفيرة ألمانيا الاتحادية لدى الجزائر السيدة وولتبرز باركت تشكيل حكومة وحدة وطنية توافقية في ليبيا. L'Allemagne est très contente de voir qu'il y a ألمانيا سعيدة جدا برؤية حكومة وحدة وطنية في ليبيا، خاصة وأنها مساندة من قبل البرلمان وكل الأطراف الليبية. ونتمنى أن يسمح ذلك لليبيا بالتقدم في المنحى الإيجابي نحو السلم والوحدة. بالنسبة لليبيا إذن كما قلت نحاول دعم المسار الذي يتجه نحو الوحدة والذي تشارك فيه كل الأطراف الليبية. هناك مهام للأمم المتحدة وهناك اتفاق لنزع السلاح، ونحن ندعم كل هذا ونتمنى أن يتجسد في القريب العاجل. في موضوع آخر، تفتتح اعتبارا من اليوم وإلى غاية 3إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.